فنان رضا، اهلا وسهلا فيك عبر اغاني اغاني. شو بتخبرنا عن البومك وعن اصدائه؟ bonsoir لكم، كيفكم؟ الحمد لله تمام. رضا 2015 كان جيد بالنسبة لي انا كثير، وحبيت السنة انا عملت الالبوم هيدا كان لبناني اغلبه مع مجموعة من الشعراء والملحنين الجداد واللي اشتغلت معهم قبل، فنشكر الله. يعني انا اصداؤه عندكم، ما بعرف عند الناس مش عندي، بس انا تفائلت والحمد لله التفاؤل كان بمحله. هل في تصوير فيديو كليب قريب؟ نحن صورنا من الالبوم منك لله، صورنا look جديد، وهلا عم صور مع فادي حداد كفك بكفي، كمان غنية شعبية لبنانية، ان شاء الله حيحبوا الكليب الناس، الناس سمعوا الغنية وهلا حيشوفوا الغنية والكليب سوا مع بعض.